سبحان الذي اختار لنفسه الدوام وحكم بالموت والفناء على الأنام وساوى بالتراب بين الملوك والخدام. سبحان من عزيز لا يضام وملك لا يرام وقوي لا يعجزه الانتقام. خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وعنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو الملك القدوس السلام.